السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم شقق للبيع بمدينة الدار البيضاء، بغيتكم تشاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش نعطيكم جميع المعلومات على هاد الشقق اللي جبت لكم اليوم. جبت لكم حتى يعني دار من الفوق حتى لتحت. مهم شوف الفيديو ديال اليوم عامر غير بشقق للبيع والكراء والرهن. غير شاهد معايا الفيديو حتى الاخير باش نعطيك جميع المعلومات على هاد الشقق اللي جبت لكم اليوم. قبل ما نبداو في المعلومات عطيني لايك، اشترك في القناة، خلي شي تعليق زوين باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. على بركة الله. بالنسبة للشقه ديال 26 مليون راه غادي حتى هي جبت لكم الفيديو ديالها، غادي نوريكم الفيديو ديالها، نوريكم دابا هذه اللي الثمن ديالها همزه. عاد ندوزو ديال 26 مليون، هذه راه همزه اكثر من ديال 26 مليون، الثمن ديالها هوته، هذه مولاها طيح فيها 5 المليون حيت تيباع كلشي، بقات عنده غير هذه في الطابق الاول نقص فيها 5 المليون، دار ثمن مناسب صافي. بيبدا في واحد البقعة اخرى خصها الفلوس، دارها الرز دق. هاد الشقة اللي فيها حنا دابا شوفوا معايا راه finition زوينة، هذه جات في تزيات الابرار قرب الحي الصناعي ديال التشارك، الموقع ديالها زوين، كلشي قريب لكم، المسجد، المدارس، محلات تجارية. شفنا الكوزينة، هذا الصالون. كما قلت لكم الشقة في الطابق الاول فيها 77 متر، الثمن ديال هاد الشقة 50 مليون، وعاد عاونك الدولة ب7 المليون، بحال انت اللي غادي تشري غتخلص غير 43 مليون. واش هذه همزه ولا ماشي همزه؟ والتساره دابا الابرار كلها شوف واش غتلقى بحال هاد الثمن هذا. قلت لك غتلقى 5 المليون اللي ناقصه لك. ودور نجي نوريك الشقة ودور وشوف واش غتلقى بحال هاد ال finition. شوفوا معايا، اللي مهتم بهاد الشقة الاخوان يتواصل معايا في واتساب باش نديروا موعد تجوا تشوفوها مباشرة. مرحبا. المهم اشتركوا في القناة باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. عندكم بيت النعاس بال douche او طواليت ديالو، شوفوا معايا. وعندكم واحد la cour كبير تا هو في بيت النعاس، يعني الا ما بغيتوش تطلعوا السطح ممكن تنشروا غير في la cour. شوفوا معايا la cour تا هو نوريو لكم قداش. المهم غادي نوريكم الشقة ديال 26 مليون حتى هي دابا، غادي نوريكم فيديو ديالها. بالنسبة عندي واحد الدار من الفوق لتحت كاينه في حي الرحماني في سيدي مومن حدا الطرام، فيها المكازات وال premier ال deuxième، وعندك الحق تزيد تبني ال troisième. المساحة ديال البقعة 96 متر، الثمن ديالها 175 مليون. اللي بغى الصور ديال هذا المنزل اللي في حي الرحماني يتواصل معايا في واتساب، راه الموقع ديالو زوين ومشمش، عنده جوج ديال الواجهات مشمش. وعندي حتى واحد البقعة للبيع كاينه في حي الرحماني، فيها 117 متر، الثمن ديالها مناسب، جات على الشارع والبقعه عندها حتى هي جوج ديال الواجهات، الثمن ديالها مناسب 175 مليون حتى هي، والثمن ديالها قابل للتفاوض شي شوية هاد البقعة حتى هي. المهم اللي مهتم بهاد البقعة يتواصل معايا. وبالنسبة للناس اللي باغيين الشقة ديال 26 مليون هي هذه الاخوان. شوفوا معايا الشقة في صالتها زوينة، حتى هي عندها جوج الواجهات مشمشه، في موقع زوين في ديور مراكش حدا اناسي. شوفوا معايا الفصاله، هذا الصالون، الثمن ديالها هوت الاخوان 26 مليون غير قابله للتفاوض. حتى هي كلشي قريب لكم، السوق، المسجد، المدارس، محلات تجارية. شوفوا معايا عندكم الغرفة الاولى حتى هي فيها باركو كبير. اللي مهتم بهاد الشقة يتواصل معايا في واتساب، نديروا موعد تجيو تشوفوها مباشرة. وبالنسبة للسكان ما كاين سكان بزاف، جوج ديال السكان في كل طابق. وبالنسبة للناس اللي باغيين شقه مازال جديدة في اناسي يكون ما متوفرش فيها الدعم، عندي شقق للبيع في اناسي حدا مجمع الاطباء، في كاينه الجرده الكبيرة تما، كاين موقع ديالهم زوين، ما فيهم لا دعم لا والو، الاثمنه مناسبة. الثمن ديالهم 7800 درهم للمترو. مازال عندنا شقه في الطابق الاول وشقه في الطابق الثالث وشقه في الطابق الرابع، المساحة ديالها 74 متر. اللي في الطابق الرابع الثمن ديالها 58 مليون، واللي في الطابق الاول والثالث الثمن ديالهم 62 مليون ونص. كاين ال ascenseur وكاين الكراج طوموبيل. الناس اللي عيسولوا على ال ascenseur وال garage راه كاين ال garage و ascenseur. وعندي شقق للبيع في اناسي راه فيهم شروط الدعم ديال 7 المليون، الاثمنه 9000 درهم للمترو، حتى هما كاين ال ascenseur وال garage طوموبيل. وعندي لكم حتى هاد الشقة هادي للبيع كاينه في سيدي مومن في التجزئات الغالية، الموقع ديالها زوين. كانت عندنا شقه حتى هي كنت حطيتها لكم في الطابق الثاني راه تباعت، كانت بحال ما هادي، دابا مازال هادي فوق منها في الطابق الثالث. شوفوا معايا حتى هي كيفاش دايرة، فصالتها زوينة، finition زوينة، موقع زوين، مشمشه، المساحة ديالها 66 متر والثمن ديالها مناسب 55 مليون. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير، واللي مهتم بهاد الشقة هادي يتواصل معايا في واتساب، نديروا موعد تجوا تشوفوها مباشرة. حتى هي حدا الشارع، كيدوز من تما طاكسيات بيضين، طاكسيات حمرين، كلشي قريب لكم، المسجد، الحمام، المدارس، كاين حداكم المقاطعة راه معروفة تما، كاين ملحقه ادارية، الكوميساريه، كلشي حداكم بالضبط. هاد التجزئات الغالية راه جديدة، كاين اللي ما عرفهاش راه جات حدا الشركة كوكا. موقع ديالها زوين. شوفوا معايا ال finition كيفاش دايرة. اللي مهتم بهاد الشقة يتواصل معايا في واتساب، نديروا موعد تجيو تشوفوها مباشرة. وعندي لكم واحد المنزل جا على الشارع، كاين في حي الرحماني، فيه 90 متر، فيه المكازات وال premier، ال deuxième، troisième، ال quatrième، يعني ال R plus 4. الثمن ديالو مناسب 350 مليون. اللي مهتم به وبيجي يشوفو مباشرة يتواصل معايا في واتساب. مرحبا. وبالنسبة للناس اللي باغيين شقه للرهن، عندي شقه للرهن في ديور مراكش في الطابق الاول، خالصة كاش، ما فيها لا كريدي لا والو، 10 المليون و500 درهم الشهر. وعندي شقه اخرى الرهن حتى هي كاينه في ديور مراكش في الطابق الرابع، حتى هي خالصة كاش، ما فيها لا كريدي لا والو، يعني ما يتبعك لا مشاكل لا والو. يعني راك عارف الدار كيكون فيها الكريدي كيقدر مولاها ما يخلص ولا شي حاجة، راك عارف المشاكل ديال الرهينه. المهم هذه مزيانه بعدا، ما فيها لا كريدي لا والو، خالصة كاش. في الطابق الرابع ثمن الرهين 6 المليون و1000 درهم، ولا 7 المليون 900 درهم، ولا 8 المليون 800 درهم. وعندي حتى شقه للرهن كاينه في الازهر في الطابق الثاني، الثمن الرهن 10 المليون و700 درهم شهر، حتى هي خالصة كاش، ما فيها لا كريدي لا والو. اللي بغاها يتواصل معايا في واتساب، نديرو موعد تجيو تشوفوها مباشرة. المهم الاخوان الخير موجود. عندي شقق للكراء، كاينه وحده في سيدي مومن في مبروكه حدا شركة كوكا في الطابق الثاني. اللي بغى الصور ديالها يتواصل معايا في واتساب، نصيفط ليه الصور ديالها. ثمن الكرا مناسب 1900 درهم شهر، شهر كرا شهر التسبيق. المهم عندي شقه اخرى للكرا كاينه في اليونس قريبه للترام في الطابق الاول، 2000 درهم شهرين تسبيق شهر كرا. عندي شقه الكراء في احلام السكني حدا الترام محطة نسيم، 1800 درهم شهر.